يا رب، في هذا الصباح قلوبنا بين يديك، فارزقها الثبات والراحة، واجعل لنا في دروب التعب خيرا، وازرع لنا في كل خطوة سعادة. اللهم أرح ثم هون، ثم اشف كل نفس لا يعلم بوجعها إلا أنت. صباحكم سعادة من رب كريم، إن طلبته أكرمك، وإن عصيته أمهلك، وإن استغفرته غفر لك. يا الله.